السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. جميع من يعمل في مجال تربية الأغنام أو الماعز أو المواشي بشكل عام، سواء كان مربي أو تاجر، يبحث بصورة مستمرة عن طرق جديدة وفعالة يتم استخدامها في التسمين، إما لتسمين الخراف أو الأغنام أو الماعز أو عجول التسمين. ولهذا فمن أفضل الوسائل الحديثة التي دخلت في مجال تسمين المواشي هي الخميرة. لذلك تابعوا معنا موضوع الفيديو للنهاية لمعرفة تفاصيل أكثر عن فوائد الخميرة وطريقة الاستخدام والملاحظات المهمة المتعلقة في مجال استخدامها لتنالوا الفائدة المرجوة من هذا الموضوع. واللي عنده أي سؤال أو استفسار بخصوص هذا الموضوع أو مواضيع أخرى في مجال تربية الأغنام والماعز والمواشي بشكل عام يكتب في قسم التعليقات وسيتم الرد على السؤال إن شاء الله. ولا تنسوا دعم الفيديو بلايك ونشر الموضوع لكل مهتم والاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات. جزاكم الله كل خير. تعتبر الخميرة من أفضل الوسائل المستخدمة حديثا في مجال تربية الحيوانات نظرا لفوائدها المتعددة في التسمين أو زيادة إنتاج الحليب، وتعتبر غنية بالفيتامينات والأحماض المعدنية الضرورية للحيوان، وغنية بالأملاح المعدنية مثل الحديد والمغنيسيوم والزنك وغيرها من المعادن الضرورية والمفيدة لصحة الحيوان. وتفتح شهية الحيوان للعلف وترفع نسبة البروتين في العلف المهضوم، لأنها تحسن من كفاءة عملية الهضم لغناها بالمايكروفلورا، وهي أيضا تساعد في تخفيف الإجهاد على الحيوان سواء في الفصل الحار أو عند نقل الحيوانات من مكان لآخر وبعد إعطاء الأدوية والتحصينات، فتخفف من كل آثار الإنهاك أو الإجهاد عن الحيوان وترفع مناعته ضد الأمراض وعند تغيرات المناخ المفاجئة. فهي رخيصة الثمن وفوائدها كثيرة بالنسبة للحيوانات. لذلك نجد أن شركات الأعلاف المنتجة للعلف المركب أو المكعبات تركز على إضافة الخميرة إلى العلف المحبب حتى تزيد من نسبة البروتين في المكون العلفي، مما يخفض من سعره ويرفع من فائدته مقارنة بخامات الأعلاف الأخرى. أما عن أنواع الخميرة فللخميرة أنواع كثيرة، وما يهمنا في هذا الموضوع هو الخميرة التي يمكن استخدامها لتسمين الحيوانات وزيادة الإنتاجية. فهناك خميرة تنتجها بعض الشركات البيطرية ويكون مكتوب عليها طريقة الاستخدام والكمية. أما في حال عدم توفر هذا النوع من الخميرة لدى بعض المربين فيمكن استخدام الخميرة الجافة الموجودة في الأسواق، وهي تكون على شكل نوعين: إما أن تكون خميرة جافة نشطة وهي الخميرة العادية، أو خميرة العجين أو الأفران وتكون على شكل قوالب، وزن القالب تقريبا 400 جرام. وهذا النوع من الخميرة يمكن أن يذاب في الماء ويعطى للحيوان على شكل تجريع أو إضافته إلى العلف بعد تخميره. أما النوع الثاني من الخميرة فهي الخميرة الجافة سريعة المفعول أو الخميرة الفورية، وهي على شكل حبيبات. وهذا النوع من الخميرة يمكن إضافته مباشرة إلى العلف أو حله في الماء وترك الحيوانات تشرب منه. أما عن الجرعات المستخدمة من الخميرة فعند استخدام قوالب خميرة العجين التي تباع للأفران يكون وزن القالب تقريبا 400 جرام، فالقالب الواحد يضاف له 4 ملاعق من السكر أو العسل الأسود مع لتر ماء. والهدف من إضافة السكر أو العسل الأسود هو لتنشيط عمل الخميرة وزيادة تكاثرها في المحلول. وبعد ذوبان القالب تماما في لتر من الماء نترك المحلول لمدة 5 ساعات، ويفضل تقليب المحلول كل ساعة حتى لا تطفو الخميرة من الوعاء لزيادة حجم التخمير. وبعد مرور ال5 ساعات أو انقضاء مدة التخمير يمكن تجريع الحيوان من هذا المحلول بشكل مباشر أو إضافته مع العلف أو وضعه مع ماء شرب الحيوانات. فالقالب يكفي تقريبا ل10 رؤوس أغنام أو ماعز أو خراف كبيرة، ويكفي 20 رأس من الخراف أو الماعز الصغيرة. ويمكن استخدامه لعجول التسمين، فالغالب يكفي ل3 عجول كبيرة أو 5 عجول صغيرة. والجرعة للدواجن هي 20 سنتي من المحلول التام التخمير لكل 1 لتر في سقايات الدواجن. أما النوع الثاني من الخميرة وهي الخميرة الفورية التي تكون على شكل حبيبات، فيمكن إضافتها إلى العلف مباشرة أو عن طريق حلها في ماء الشرب وترك الحيوانات تشرب منها بمقدار 10 جرام لكل رأس من الحيوانات الكبيرة أو 5 جرام للحيوانات الصغيرة. فمثلا لدينا 10 خراف كبيرة نضيف 100 جرام من الخميرة اللي على شكل حبيبات إلى العلف المركز في وجبة الصباح. أما إذا أردنا أن نضيفها
إضافتها للماء فنضع 50 جرام لكل 100 لتر ماء. ويفضل أن لا نترك الخميرة في الماء لمدة أكثر من 48 ساعة، والكمية المتبقية منها في أحواض الشرب بعد هذه الفترة يجب التخلص منها. ويفضل إضافتها مع ماء الشرب بعد وجبة العلف الصباحية حتى تشرب الحيوانات وتستفيد منها ولا يتبقى منها أي شيء، لأن معدل شرب الحيوانات بعد العلف يكون أكثر. والهدف من إعطاء الخميرة مع العلف أو ماء الشرب صباحا لأنها تزيد من معدل الهضم عند الحيوان وتفتح شهيته طوال اليوم للعلف، ولا ينصح باستخدامها مساء. أما عن الملاحظات المهمة عند استخدام الخميرة، فالخميرة فوائدها عديدة ولا ينصح باستخدامها عند وضع كميات قليلة من العلف أو التبن للحيوانات، لأن كما ذكرنا سابقا أنها تعتبر فاتحة للشهية ومحفزة للأكل بشكل كبير. واستخدام الكميات القليلة من العلف أو التبن يجعل الحيوان في حالة جوع، وتكون سبب في حدوث ما يسمى بانحراف الشهية عند الحيوان والاتجاه لأكل البلاستيك أو الصوف أو الشعر، وحدوث أمراض نقص التغذية اللي إحنا بغنى عنها. لذلك أخي المربي، إذا بدك نتيجة تسمين للخراف بطريقة فعالة ومعدل تحويل عالي، خلي العلف متوازن مع إضافة الخميرة ويكون الحيوان في حالة شبع حتى تحصل على فائدة أكبر. بالنسبة للخرافة الصغيرة أو الماعز الصغيرة، يفضل إعطاء الخميرة لها بعد سن الفطام، يعني بعد 3 أشهر، حيث أن الكرش تكون نامية بشكل تام. والخميرة تعتبر مفيدة للغنم العشار ولإدرار الحليب وتحسين خواصه بالنسبة للأغنام المرضعة أو المطافيل، وتحسن من جودة ولمعان الصوف أو الشعر. فنجد أن الحيوانات اللي تتغذى على الخميرة صوفها في لمعان أكثر ويكون في فرق واضح عن الحيوانات الأخرى. ويفضل أن نعطي الخميرة دوما بعد أسبوع من إعطاء جرعات الديدان لنحصل على الفائدة الأكبر منها، ولا نستخدمها أثناء إعطاء المضادات الحيوية بنفس الوقت. وأهم أمر، إذا بدنا نضيفها لماء شرب الحيوانات يجب أن يكون الماء عذب وغير مالح، فمياه الآبار وخاصة المالحة لا يصلح إضافة الخميرة لها، لأن الملح يقتل الخميرة ويقلل من نشاطها. ويفضل أن نعطيها للحيوانات على الأقل 2 مرتين في الأسبوع، سواء مع ماء الشرب أو مع العلف، مع الالتزام بفترات التوقف عن إضافتها، وخاصة عند حقن المضادات الحيوية. وفي الختام نشكر لكم حسن المتابعة والاهتمام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.